مشاهدينا الأعزاء، مرحبا بكم في قناتي. اليوم سأتحدث عن ظهور طيور الأبابير في هذا القرن والقرن السابق. ما هي طيور الأبابيل؟ وقد ذكرت طيور الأبابيل في القرآن الكريم في سورة الفيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأرسلنا عليهم طيرا أبابيل. والأبابيل جمع إبلة، وأصلها من الإبل التي تأتي بمجموعات متفرقة، وهي طيور أرسلها الله على جيش أبرهة النجاشي حينما حاول هدم الكعبة. صفة هذه الطيور: عن عائشة رضي الله عنها قالت: كانت تلك الطير الأبابيل أشباه الخطاطيف والوطاويد، وقد نشأت في شاطئ البحر. ولابن أبي حاتم عن طريق عبيد بن عمير بسند قوي: بعث الله عليهم طيرا أنشأها من البحر كأمثال الخطاطيف. والوطواط هو الخطاف وجمعه وطواط. أدب الكتاب لابن قتيبة: الخطاف هو الخفاش، وفرق بين الوطواط عن الخفاش لأن الوطواط أكبر حجما. أما أنواع الطيور الأبابيل، اعلم أن جميع طيور الأبابيل من ذوات أجنحة الخفافيش أو الوطواط، وكل ما ذكر من طيور تخالف هذه الوصف فهي ليست طيور أبابيل. وينقسم طيور الأبابيل إلى صنفين: الخطاطيف والوطواط. الخطاطيف هي بحجم الخفاش العادي، وهذا ظهر نوعين منهم كما سنأتي. والوطواط هي بحجم الإنسان الهندي، وآخر بحجم أكبر بعنق الإبل. الخطاطيف الأبابيل ظهر نوع من هذا الصنف من طيور الأبابيل، وقبل ما نتطرق إليهما نذكر الآثار الوارد فيهما بالتفصيل. شبيه الإبل: عن ابن عباس في قوله طيرا أبابيل قال: خضرا لها خراطيم كخراطيم الإبل وأنف كأنف الكلب، أخرجها البيهقي. والنوع الآخر شبيه السباع عند الطبري بسند صحيح عن عكرمة أنها كانت طيرا خضرا خرجت من البحر لها رؤوس كرؤوس السباع. وأيضا أخرج عبد بن حميد ابن عباس طيرا أبابيل قال له: أكف كأكف الرجل وأنياب كأنياب السباع. النوع الأول الذي هو شبيه الإبل، هذا النوع كما ترون المكتشف عام 1861 ميلادي من قبل غربي، اكتشفه على سواحل غرب أفريقيا، ويسمى خفاش برأس المطرقة. وكما ترون يشبه الإبل كأنف الإبل، وأيضا له منخارين كمنخار الكلب. شبيه السباع، هذا النوع المكتشف عام 2017 ميلادي من قبل غربي، اكتشف على سواحل غينيا الجديدة شمال القارة الأسترالية، ويسمى خفاش يودا بات. كما ترون يشبه السباع، كما ترون هذا جمجمته، وكما ترون أسنانه يشبه تماما كالسباع مثل الأسد. وبصورة أوضح كما ترون هذا جمجمة خفاش شبيه السباع خفاش اليودا، وهذا جمجمة الأسد من السباع، نفس الجمجمة تقريبا، اللهم الاختلاف في الحجم. هذا أيضا النوعين كما ترون خفاش شبيه الجمل بنفس لون جلد الجمل، وهذا الآخر وخفاش شبيه السباع، وكما ترون فهو خفاش لونه أقرب للأخضر. شكرا على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.